واش طوموبيلتك ديما موسخه ومكرفساك وكتمشي تضيع عليك وقتك في lavage؟ جبت لك الحل. شبيك لبيك، احسن vache في المغرب بين يديك. ما كانت عندك طوموبيلتك كيف ما كانت، توارك، الرونج، البورش، داسيا، كنصيفطوا لك bâche تامبرلين على la taille ديال طوموبيلتك. وما تنساش راه فيه ال garantie. طريقه التركيب ديالو راه ساهله بزاف. تجبد ال bâche ديالك، تحطو بحال هكا، كتروليه على الطوموبيل. تبارك الله هاد ال bâche هذا راه كتكونوا اربعة الطبقات. كاين الطبقة الاولى مضادة للشمس باش الطوموبيل عندك ما تسخنش من الداخل. كاين الطبقة الثانية اللي معاكسة للخدوش الزوميه. الطبقة الثالثة اللي مضادة للماء، ما يخليش الماء تدخل ويقرب لك الطوموبيل ديالك، كيخليها لك كما هي. والطبقة الرابعة اللي هي كتكون من القطن باش ما تخافش من الخدوش للصباغه الطوموبيل ديالك. انت كما كتشوف فيها السما. bâche تامبرلين احسن bâche في المغرب بدون منازع. كل تعمل ال commande، كنديروا livraison في المغرب كامل و gratuit.